سلام عليكم. سلام. شلون طردين بيها هيك؟ قلت لك لا تروح. على راسي اخوي، شلون طردين بيها قبل هيك؟ لا، قلت لك وين الحجي؟ وين الحج؟ هسه انا زعلان، وين الحج بس؟ يلا. شلونك؟ الحمد لله، الله يسلمك، اجرنا واجرك. لا والله مو مشاي، جيت بالبيت قعدت هنا، ما اقدر امشي، مقرمه. الله يكتب لك. والله العظيم. بعد الشباب هاي. وين هاي؟ هي هاي مشي عليها قوه. لا، قول يا الله. يا الله. زين، من تقعدين وتشوفين هاي الزوار بالصلاة على محمد، شنو احساسك؟ احساسي قلبي يمشي وياهم. نبرة ابوك. والله العظيم هسه خانقتني العبر، شي ما ماشيه زين. السيارات موجودة، ان شاء الله توصلين. ان شاء الله، بس منك شلون اقدر امشي؟ هاي من نباوع، والله كريم. من يمرون عليك شو تقولين بقلبك؟ شو اقول؟ يصلون بالسلامه. والله بالسلامه يصلون ان شاء الله، بالسلامه يصلون ان شاء الله، هنيالهم. هنيال. هنيالهم. والخدام هنيالهم. والخدام هنيالهم. همينه هنيالهم، لأن هم استناهم. ايوه، الحمد لله والشكر. واللي ياخذ خطواته هنا همينه هم. اي والله، جبنا شويه خطوه، مشينا شويه، مشيت خطوه، بس ما اقدر، ما اقدر. المن هديتي هنا الخطوات؟ خطوه لكن لاهل البيت والموت انا والولدنا، والله الحمد لله والشكر. الحمد لله والشكر. الحمد لله على كل حال. ان شاء الله ويتقبل منك. رحم الله والديك. هسه خو بعد انا راح اعوفك، انا راح اعوفك.